صافي، من بعد ما صايبنا هذا، صايبنا الحوت وداك الشيء، جينا ناخذ القزبر، المعدنوس، الثوم الحار ضروري اكيد، والسلطة هكا، الخيار، مطيشه، المهم داكشي اللي خاصنا، الليم او الحامض ضروري، والشيبه. وصافي خدينا من داكشي كامل. الخضرة اللي خديناها راني كنوريها لكم، راهم هازين ماما وخالتي هازين حتى هما. صافي، هنا حنا كندورو، باقيين كندورو في السويقه. جينا عند مول الزيتون حتى هو باش ناخذ عليه الزيتون. صافي، من بعد ما شرينا الزيتون وداكشي اللي خاصنا، جينا هنايا كنوريكم التقضيه. جينا هنايا ناخذ البسكوي لولدي. هاد الهري كبير كيديروا فيه، كيطحنوا فيه هكا العطريه وداكشي مهم، وفيه هري كبير كيبيع كلشي، المواد الغذائية كلشي كيبيع. صافي، خديت انا البسكوي لولدي، كان ضروري، والحليب دانون لولدي. صافي، وخداو داكشي اللي خاصهم للدار. صافي، هنا كنصور لكم، كنقول لكم coucou.